مرحبا بكم في القناة عندي. اليوم جينا درنا واحد la session ديال spinning انا وخالد محمد، حتى نوري لكم في la vidéo. جاب الله واحد ال pièce زوينه، ها هي في الدوران ديال الماء، leurre souple بيضاء، ها هي ديال l'alande 30 درهم. لا غلا على مسكين، كتقلب على ديال leurre ديال 80 درهم، leurre ديال 100 درهم، 150. قليل فاش يخدموا هنا في البحر عندنا، هذوك راه ديال l'Europe. خدم غير بال souple، ها هي رخيصة 30 درهم، ترقيعه 40، انطاريس 40، la tresse 16، ماكينة 5000، وكسبه 3 متر و 30. فرنسا. ها هو السي محمد الخال ديالي، نقدم لكم التحيه. السلام عليكم، شي بخير، لاباس عليكم؟ احنا جايين اليوم ان شاء الله نشوفوا هذا البحر كي داير. جاب الله واحد الرزيق شدو ليت ولد الاخت ديالي، الحمد لله على كل حال، الحمد لله. المهم انتم كتشوفوا البحر كيفاش داير، راه باقي شي خوا باقي في الدوران ديال الماء، مازال غادي نجربوا عليه عاوتاني والله يجيب التيسير. يلا السلام عليكم الاخوان، السلام عليكم. جاب الله واحد ال pièce اخرى، ها هي بنفس ال leurre ديال l'alande بيضاء، leurre souple. عاودوا نوريكم ال pièce الاولى، ها هي جاب الله ومازال مصيدين، كنتسناو غير الماء يعاود يدخل عاوتاني شوية ونعاودو نصيدو. دابا راه حصر الماء، الماء جاي دابا في الدخول. المهم انتم الاخوان، الحصيلة ديال اليومية هذه راه قلبنا جربنا ما خلينا ما درنا، يلاه جوج بياسات هما اللي جابهم الله، الحمد لله. بعدا ما تنساوش ديروا j'aime و abonner la chaîne باش يبقى ديما يوصلكم الجديد، وفعلوا الجرس حتى هو. شكرا الاخوان، يلا بسلامة.